هلا بفتقد بعد رواد خلينا نحكي الاجواء التعاون اللي كانت بينه وبين الزملاء المتطوعين، انه كان في عنا خلينا نحكي مجموعة مهام بدنا ننفذها او مجموعة متطوعين عنا موجودين بدنا نهتم فيهم، فكان كل واحد ماسك جزء من العمل. روح الفريق كثير كانت حلوة وكثير كانت رائعة برواد. هذا الشيء يمكن يختفي بعد نهاية رواد، فوت على بيئة عملية جديدة ما لها دخل بروح التعاون، ولا خلص كل واحد مسؤول عن نفسه بأي مجال تاني. فهي كثير شغله بفتقدها برواد. فأكثر إشي بفتقده برضو إنه هو الصداقات والأشخاص اللي كانوا في رواد، والناس اللي علاقتي فيهم تجاوزت علاقة زمالة أو علاقة رئيس ومرؤوس في العمل التطوعي، كانت علاقة يعني شبه عائلية. يعني هاي شغلات الواحد ما بنساها ويمكن ما تتكرر بحياته أبداً. بفتقد بعد ما طلعت من رواد للتجديد في الحياة. يعني كنا في رواد دائما مستمرين في الحياة، دائما منخرطين مع الناس، دائما دورات وتجديد بالحياة يكون، لكن بعد ما طلعنا واشتغلنا صارت عنا ثبات في الحياة، بطل في عنا تغيير كبير فيها. أحلى إشي عن جد بفتقده لما طلعت من رواد إنه كيف لما كنت أوصل لسه على أول الشارع الأولاد يصيروا يصرخوا يقولوا إجت المس إجت المس عشان أفتح لهم اللاب ويلعبوا على الإنترنت يعني، وكانوا بس إنه يشوفوني بالدكان يقولوا لي نشتري لك يا مس أي شيء بدك إياه بنعمل لك إياه يا مس. فهذا أكتر إشي أكتر إشي يعني بفتقده هو محبة الأولاد الصغار. الأشياء اللي بفتقدها برواد هي دردشات هو فضاء هائل، يعني قليل، يعني كانت لي فرصة كبيرة إني أحظى بوجود دردشات، بوجود عدد كبير من الشباب، جلسات عصف ذهني بشكل غير معقول وبشكل أسبوعي. ثاني شيء أنا بفتقده صراحة برواد، بفتقد فريقي ويعني والذكريات الحلوة اللي كنت أعيشها مع فريق المناظرة والتدريبات، وكيف خلقت مني رهف، كيف خلقت مني أنا كنت متدربة بتدرب، كيف صرت مدربة بيوم من الأيام وأعطيت ورشتين، كيف خلقت مني طالبة بتستحي توقف قدام طلاب الجامعة، في يوم من الأيام زقفت لي قاعة كاملة لأني يعني أفضل شارحة على مستوى 7 قاعات. هذا يعني إشي كتير بفتقده. كمان أنا بفتقد الدعم اللي كانت تقدم لي يا رواد، اللي لما أطلع برا ما في حدا بيقدم لي إياه، لو شو ما اشتغلت ما في حدا بيقدر أو بشكرك على قد ما كانت رواد لو نعمل شغلة صغيرة يعني تعطينا طاقة وقوة إيجابية لقدام. أنا بعتبر نفسي قبل 4 سنوات وقبل رحلة رواد إنسان عندي صراع مع السلطة بأي أشكال كانت. هاي السلطة صحيحة خاطئة قابلة للتعديل بأي شكل، خلص أنا بفوت عندي صراع مع هاي السلطة. هذا كان فكري قبل 4 سنوات. اللي غيرت فيه رواد إني أحترم فكرة الاختلاف كبداية. لما أستطيع أني أحترم فكرة الاختلاف راح أقدر وأتقبل الاختلاف بشكل عام. الآن أنا بحمد الله يعني بعد 4 سنوات عادي ممكنني أتحاور أتقبل، حتى فادني جدا في علاقتي في عملي. يعني أكيد كل واحد فينا له مدير، ولو ظلت هاي الفكرة معششة معي 4 سنوات وعندي قتال مع السلطة كان ما أتوقع أني أصمد في بيئة العمل. فهاي أكثر شيء بحمله في بيئة رواد أو اللي حملتني رواد. رواد يعني أمنت لي وأنا بالجامعة إني مثلا أتعرف على ناس صعب وأنا في الجامعة إني أتعرف عليهم، هذول ساعدوني إني أنا أقدر يعني أكمل شغلي، يعني أقدر إني أشتغل بنفس الوقت إني أدرس. فقدرت إني مثلا وقت دراستي أشتغل وأتعرف على ناس مدراء يعني في شركات، أحسن علاقتي معهم. مكنتني إنه حتى بعد ما أتخرج إني يكون في تواصل بيني وبينهم، أقدر إني أستمر معهم في الشغل. يعني هذا الشيء ساعدني. اللي بحمله معي من رواد واكتسبته أول شيء الصداقات، زائد الخبرات اللي اكتسبتها أثناء وجودي في رواد، زائد إنه يعني تعرفت على كيفية التعامل مع الطفل واحتواه من خلال برنامج الدعم عن طريق الرياضة والفنون. بعتبر انها رحله حلوه. اول إشي بعتبر انه كل إشي بالحياه صعب ناخده هيك بسهوله، لازم الواحد يتعب شوي ويعاني شوي بالحياه حتى يوصل للهدف اللي بده اياه. انا ما كنت احب الفن،
بصراحة أحب إني أرسم أو إني هذا. أنا تطوعت بتنمية الطفل، زاد إني كيف أرسم ألون كان إشي كتير حلو إني أعمله برواد. كيف رواد هلأ ساعدتنا كثير في العمل وكيف نطور نفسنا خلال العمل، فمنها كانت تعطينا دورات مثل أخلاقيات العمل وإدارة المشاريع والتواصل وغيرها من هاي الدورات. وبصراحة أنا كنت أفتخر كثير في رواد لما يجيبوا سيرة أي عمل تطوعي كنت أحكي لهم كنا نسوي وكنا نعمل. يعني لغاية الآن ما بنسى لما كنا نروح على المدارس بيوم كامل سوينا مدرسة كاملة دهان ونظفناها وشطبناها لما أول ما دخلت دفعة جديدة. يعني ما بنسى هذا الشيء. ولما مرات كنا نطلع نعمل تنظيف لجبل النظيف، شوفير التاكسي والله يعطيكم العافيه والناس طالعين على السطوح، يعني زي كانه رايحين عن جد بعرس. كان الكل مبسوط، وكنا عن جد لمجرد انه احنا ماشيين في الشارع كنا نوصل فكره للناس انه هاي انتم اللي كبتوها مثلا، هاي احنا بنشب. احيانا الانسان لقدام بصير هيك يعمل شغلات صغيره بصير ينتبه لها. ويعني قابلونا حكيت لهم انه انا كنت متطوع برواد، مجرد ما انه تنطرح فكره فلسفه العمل التطوعي انه انت انسان وصلت لمرحله انه يعني كيف بدي احكي لك انه مؤهل لانه عن غيرك، مميز عن غيرك، انه تقدر تيجي تشتغل عنا. يعني انا لما رحت قابلتهم بينوا لي انه انا متقدم عن موظفينهم اللي صار لهم 7 سنين بشغلتين. الشغله الاولى هي فكره العمل التطوعي، الشغله الثانيه انه انا حكيت لهم اني اخذت دوره المايستر شوبينج مع ارامكس. اتفاجأت انه حكوا لي انه احنا لغايه الان لسه بنشتغل نطرحها لموظفينا. فانت يعني هون وصلت لمرحله انه انت جاي جديد على شركتنا سابق موظفينا. خبرتي في رواد جعلتني أنتمي للإنسان مجرد من أي شيء، ووسع هذا الانتماء عندي لكل البشر، يعني بغض النظر عن أي انتماء هو إله شخصي. كان هذا الإشي الأساسي عن طريق دردشات، يعني كانت هي تقريبا أعظم شيء بيصير في حياتي، إنه هي 2 ساعات بالأسبوع بس عقلي بضل شغال طول الأسبوع بالكلام اللي بينحكى هون. كمان شغلة كانت جدا أساسية المناظرة. لما أنا كنت أضطر أناظر هي كانت كمجرد لعبة كمجرد يعني مسابقة، لكن كنت أنحط بظرف إني أناظر ضد مبادئي وضد الشغلات اللي أنا بآمن فيها، فأكتشف إنه هو المقابل إلي عنده وجهة نظر مثله وعنده مبادئ مثله، فبالتالي يستحق إني أنا أوقف للحظة أفكر هو كيف بفكر.